السوق هو واحد من المشاكل اللي كنا نتعرضوا لها، اللي هو تسرق منا كومبليتمون، ولينا ننتجوا باش نخدموا على غيرنا. الأزمة متاع السوق هي زادت خلقت أزمات، ولات عنا أزمة بيئية، ولات العباد الرومان اللي تلوح فيه تهز ترمي فيه في الوات وترمي فيه على الطرقات. نحكيو راو على ما يسمى، سامحني في الكلمة، بصغار الفلاحين. أنا نقول أصحاب المستغلات صغيرة الحجم معناها، مي هذوما ديجا باش نعرفوا حجم الأهمية متاعهم، هما يمثلوا أكثر من 80% من الفلاحة متاع تونس. علاش هذايا؟ على خاطر الربح فينالمون ماهيش هي الغاية المنشودة الأولى. معناها الربح من اللاسمسة، الربح اللي لوجوا عليه هو الربح من المستغلات متاعنا. هي شنو اللي يخليني أنا نعمل هيك؟ هو أنه نمن اللي نجاحي مربوط بنجاح الآخرين. دونك مش نحكيو، يعني نحكيو ونحاولوا كان يشانج يعني يشانج في 4 كاميراوات ما فيسا ننساوه ونحاولوا هكا نتذكروا علاش جينا في الكادر هذا، وسي حاجة مربوطة بالغرام تاعنا بالميليتانتيزم اللي نعملوا فيه. البودكاست هذا سي ان بودكاست امباكت، باش يحاول يدز في ثنية سي اتر اكتيفيست بطريقة او باخرى. ودونك ما نعرفش اللي تعمل فيه انت بطريقة او باخرى، نعتبره انا اكتيفيزم، نعتبره حاجة فيها فالور، وانت قاعد تدافع على الفالور هذيك وتحاول تقدم في العالم متاع الاجرو ايكولوجي، في العالم متاع الفلاحة، حتى في العالم متاع لو بون سونس. يعني ما احكي لي شوي، احكي لي ساعة كي جيت انت من سلوقية تستور، خليت هالدنيا مطر ومطر عندها برشا ما صابتش هك، وداير توا قاعدة تصب في البلاصة اللي نحن نصور فيها. دونك ابدالي مغادي، ابدالي من المطر. بون هو احنا الحمد لله ربي نهارينا ذوما ما شاء الله، معناتها نشوفوا في صيب ان شاء الله، صيب نافع وان شاء الله مبروك. احنا عنا في الشمال نقولوا مبروك علينا الرواء. الرواء مش الملك، راهو الرواء روينا، معناها روانا ربي. ولا دونك المطر حاجة نحبوها برشا احنا، مش على خاطرنا فلاحة، ما على خاطر دايور هي مش كان الفلاحة يفرحوا للمطر، الناس كل على خاطر يعرفوا الفايدة اللي فيها، معناها يعرفوا اللي ما نجموش نعيشوا بلاش بها. دونك فوالا حسيلو نعمل جو انا وقت اللي الفي غري هكايا ونبدا اي حتى في الثانيه راهو معناها، حتى كي نبدا برا في الطبيعه وفي العراء وتصب شتاء، معناها بالنسبه لي انا ما تقلقنيش، بالعكس معناتها حاجه نشيخ عليها بالقدا. المطر شنو تجيب لنا، شنو تعمل لنا، هي ديجا معناها احنا في الفلسفه نتاعنا ماذا بينا ديما كل شيء يجي من عند ربي طبيعي، معناتها نقلوا قدر المستطاع من تدخلاتنا، نستمتعوا بركة باللي يعطينا فيه ربي. دونك الازوت مثلا موجود في الهواء، دونك هي تجيب الازوت معها وتجي، فهمت؟ دونك فيها برشا فوائد ابار الماء. يعني فما فرق ما بين وقت اللي انا نسقي نعطي ماء كسوا من باطن الأرض ولا من سبالة ولا أي سورس أخرى، والماء متاع الشتاء، فهمت؟ هذيك حاجة 100% ناتوريل جاي من عند ربي، والأخرى حاجة فيها كلا توش هيومان متاع الكالكول مثلا متاع الوقت، وقتاش باش تعطيها الكالكول زاد متاع البوزوان، تنجم يتعطي أزيد شوية يتعطي ناقص شوية، ذاك تبدأ تحسب بالباهي، فهمت؟ مي نجم نطيحوا في اكسي كبير ولا نخليو روحنا نطيحوا في ديفو كبير. دونك يا اون ديفيرونس اي اون ديفيرونس كونسيديرابل. هذه معناتها بون احنا واعيين بها بالقدا. دونك فوالا نفرحوا الكل ما هو طبيعي، كل ما هو جاي. ايش عندك انت تاو زرع؟ احنا زرع لي كولتور برينسيبال اللي عندي انا في الثانيه، عندي لوز وزيتون ورمان.
هذوما لي كولتور برينسيبال. لي كولتور اوكسيليير فريمون على كل لون يا كريمه معناتها. عندنا في الخضار الورقيه مثلا عندنا السلق، المعدنوس، البسباس، سفناريا، الشبت، معناها حاجات كيما هكا. حتى البيتراف عندنا في البصليات ثوم، كراث، نعرفش كان تعرفوها كلمه كراث، سيبولات. اوكي فوالا معناها نعرفوها بالفرنسي ما نعرفوهاش بالعربي. حتى يتبدل اسمها بالعربي. ينجم يكون والله ينجم يكون، ما انا ملي نعرفها كراث معناها وما في باليش ليه تبدلت. بون ان فرونسي سي لا سيبولات. البصل دونك البصليات بصفه عامه. عندنا زاده مع النباتات الطبيه والعطريه والبقوليات. دونك النباتات الطبيه والعطريه مش لازم نسميه خاطر الجام كبيره برشا. كيفاش تزرعوهم ولا يطلعوا وحدهم ولا كيفاش؟ هو الحقيقه احنا في المجموعه متاعنا احنا نفسروا نحكيو عليها المجموعه مثال. في المجموعه دونك فما شويه تفاوت في التوجهات، ولكن عندنا مبدا ثابت معناها ديما قرابلوا اللي هو الناس كل. دونك فما فينا اللي هما يزرعوا دي بلوك ولا أسطرة هكايا ولا بنية الاستهلاك معناها برينسيبالمون، خاطر هما الكلها في الاخر نجموا نستهلكوا منها. لكن بالنسبه لي انا بيرسونيلمون في المستغله نتاعي نزرع دون فاسون الياتوار. دونك نمشي اكثر للجرين، ديما نلوج على الزريعه ما نمشيش للمشاتل، لان هالمشاتل انا مع الاصاله، مع انها حاجه تخلق الغديكه، تتولد غديكه، تكبر غديكه وتولي هي بيدها تولد وتجيب فهمت. دونك نهرب للجرين اكثر، سي بلوز اوثنتيك معناها انه نجيبوا عود مشتله بوتور ولا حاجه ونزرعوها والجرين نفرتها مع الحشيش الموجود. دونك الجرين هذيك باش تولي هي بيدها عشبه، والعشبه باش تولي تطلع وتزاحم الحشيش هذاك وتؤدي دورها في تعديل المنظومه البيئيه في الثانيه. والغايه ما هيش برينسيبالمون الاستهلاك. اوكي، الغايه هي التعديل، ولكن دون لو كادر معناها دو جويندر لوتيل على لاغريابل. وقت اللي نستهلكوا منها المنتوجات هذه نستهلكوا حاجه اللي هي مش لغايه تجاريه يعني. لا مش لغايه تجاريه، لا هو دايور حتى توا انا ميم با نبيع منهم هذوما، نبيع من لي كولتور برينسيبال نتاعي. انا يعرفوني العباد، يعرفوني فلاح رمان، يعرفوني فلاح زيتون، يعرفوني فلاح لوز. وهذا راهو انا نحكي توا مانيش نحكي على روحي، مش نحكي على محمد بحري، نحكي على التوجه نتاع المجموعه معناها. به تو نحكيو على المجموعه. نحب نفهم في البيئه اللي انت فيها، يعني نعرفش نحسبوها سلوقيه ولا تستور ولا الكلها ان ايكو سيستيم؟ هي الكلها فوالا سلوقيه تستور، ويا با اون غران ديفيرونس. معناتها سلوقيه ريسامون تحينت ولات بلديه معناتها، ولكن هي في الاصل عماده تابعه لمعتمديه التستور، وهذا حتى لليوم معناها مازال فالابل. فهمت. وفينالمون معناها مسلوقيه ولا من تستور، كلها عائله واحده والكلها البيزاج اغريكول ولا لي زونجو اغريكول اسكو مشابهين لبعضهم؟ فما اون ليجير ديفيرونس. يعطيك صحه في السؤال هذا معناها بالحق مش الناس كلها تفكر فيها الحكايه. فما اون ليجير ديفيرونس. نبداو بالنقاط المشتركه الساعه، هي انها الفلاحه الشجريه هي اللي نعتمدوها اكثر معناها في المنطقه هذيك. تركزت في الاول كلها على مجردة، يعني على ضفاف واد مجردة. دونك بدينا في دي كولتور اللي هما داخلين في ليدونتيتي متاعنا، رمان، سفرجل، مشماش. هذوما يعني انا ملي تحلت عيني على الدنيا نذكر روحي وقت اللي صغير نبدا ماشي المدرسه ولا معناها ما كانش فما برشا كرهب في الكيس، ما كانت فما برشا بيستات وفارغه اكثر الوقت، ما فماش برشا عباد ديجا معناها. دونك كنت عدى بحث الشباك دار في الوقت متاع موسم الرومان ولا سفرج، نشم ريحه المعجون متاع الرومان ولا سفرج كسوا في تستور ولا في سلوقيه. دونك
كانت الناس الكلها تزرع في هذوما الزوز تقريبا. في تستور عنا أكثر الطابع الأندلسي، التقسيم الأندلسي، دونك مش ماشى في التربيعة، التنوع في وسط الثانية، رومانة مش ماشى، سفرجلية، واحنا ماشيين هكاك معناها. فما زاد شوية كرموس وزيتون. في السلوقية موجودة أم أقل الحكاية هذه. دونك هذايا معناتها بعد انا ديكوفير اللي الحكايه ما كانتش اعتباطيه من لي زانسيتر نتاعنا معناها l'écosystème زاد سيتي دو لا بور سيونس ايفيكتيفمون، على خاطر فما فيتو كومونيكاسيون ما بين بالنسبه للسلوقيه فما اكثر شويه تركيز على الارضيه. دونك حتى لي زوكسيليير اللي نستعملوهم معناتها اكثر غراسات ارضيه. سي جوست اون ليجير ديفيرونس معناها، فماش هيك الفرق الكبير ما بيناتهم الزوز. يعني اللي ما بحثش في الموضوع ولا ينجم ما يلاحظهاش الحكايه. دونك وكي نحكيو على لي زوكسيليير هما اللي براتيكمون كنت نسمي لك فيهم انا الاربع عائلات هذوما، معناها البقوليات، الخضر الورقيه، النباتات الطبيه والعطريه. الحقيقه زاد النباتات الطبيه والعطريه الكونسيبت يتسمى جديد شويه عندنا احنا، خاطر ما كانش العباد تستثمر في النعناع ولا في الخزامه ولا في العطرشيه ولا في الورد ولا النسري. مي او موان عندك الثلاثه عائلات الاخرين يعني هذوما نخدموهم بالباهي. دونك البصليات، البقوليات، الخضر الورقي. دكر باهي. ونتصور يعني حتى لو بيزاج ايكونوميك مبني اساسا على الفلاحه في المنطقه هذيك. أسرت مومون السوق تكون يعني اسهل وقت اللي واحد ما يدخللهاش وحده. يعطيك صح. وقت اللي نعرفش يتلقاو فلاح مع بعضهم ولا يخموا في تصور مع بعضه ويحاولوا يديفلوب حاجه كوليكتيفمون. فوالا. دونك في فتره من الفترات قررتوا انتم مع مجموعه تاع فلاحين باش تلمدوا باش تاسسوا SMS اللي اسمها بيوبونيكا. يعطيك الصحة. دونك احكي لي شوية على التاريخ الحكاية هذه من بعد نزيدوا ندخلوا هو في الواقع معناتها السوسيونس بتاعنا ما كانتش فقط السوقرة. احنا مجموعة متاع فلاحة. الطابع متاع الجهة ديجا والطابع متاع الأشخاص معناتها اللي يعيشوا الغاديكا أنه فما كومونيكاسيون ديما إلى حد ما نجموا نخدموا معنا، هي محور تحسين، لكن فما أناكي في الكومونيكاسيون عنا. احنا الفلاحة الكل براتيكمون قبل ما يمشيوا يخدموا الصباح لازم يعملوا قهوة، معناها على الأقل 3-4 منهم يتقابلوا على طاولة ويعملوا قهوة مع بعضهم ويتحدثوا في المشاكل متاع الفلاحة، في اللي يخصهم ما يخصهمش. المشكل اللي معناتها متعرضين له احنا كنا هو انه ما نقدموش، يعني نتحدثوا نستعرضوا مشاكلنا ما بين بعضنا، ما فماش حلول وما نلوجوش، ما نبادروش، فماش كروح المبادرة مع الناس. كنتم ملمومين في هياكل أخرى يعني لوتاب مثلا ولا ثم حاجات هكا كنت تلم الفلاحين المنطقة هذيك؟ فما حاجات كما هكا، أما بالنسبة لمجموعتنا احنا لا. المجموعة متاعنا احنا أول هيكل تلمينا فيه هو هذا. واضح. هذا هو اللي بديت منه هو الخدمة معناها الحمد لله يا ربي، يعني في ظرف وجيز خدمنا خدمة كبيرة. دونك الحكاية كيفاش بديت؟ احنا اجتمعنا على جملة من الإشكالات، والمرة هذه حبينا نتجاوزوا شوية كالمرحلة متاع جوست نحكي وجوست يعني نحطوا المشاكل على الطاولة. مرحلة التشخيص فتناها توا. شنو نعمل؟ Il fallait trouver des solutions. Il fallait trouver des solutions et il fallait bouger.
دونك السوق هو واحد من المشاكل اللي كنا نتعرضوا لها، اللي هو تسرق منا كومبليتمون، ولينا ننتجوا باش نخدموا على غيرنا. ايش معناه؟ معناتها وقت اللي تجي انت توصل تنتج صابه مثلا نتاع رمان. الرومان سي ان تري بون اكزامبل، على خاطر من اصعب المنتوجات اللي نجموا نسوقوها. سي ان برودوي ما يصبرش برشا، برودوي اللي مش ماخذ قيمته. معناها سي برودوي نوبل. انا يجيني الرومان هو سي ان برودوي كونسيديري كوم ايتون نوبل عند سيغتان كونسوماتور، مي كونسيديري كوم ايتون بانال معناتها عند لا بلوبار مالوروزمون. في وقت اللي هو بالحق الصحيح هو انه ان برودوي نوبل معناها، وعنده دي فيرتو كبار يعني. احنا فكرنا في انه غراسة الرومان نقارعوا بها غراسة الزيتين عنا احنا، وبالحق رمينا للعالمية. بون خلينا نمشيو بالمرحلة ساعة باش ما نحرقوش الافلام في ليشانج مزيان هذا. دونك كيفاش تسرق منا السوق ولا في دين السمسار والخضار والتاجر الوسيط اللي يجي يسومك انت في الكيلو مثلا تاع الرمان، ياخذ رمان بريميوم على 800 فرنك وعلى دينار، اللي انت تبدا صارف عليه ما اقلش من 700 فرنك ولا 800 فرنك. دونك ما يهموش فيك تطلع خاسر ولا رابح، باش تبيع له اللي هو بالسعر هذاك، وباش تزيد تجبد منهم تعطي للوسيط للسمسار الانترميديير اللي جابه لك. ومن بعد تمشي للمارشي تلقى رمانك يتباع ب 3500 وب 2500. معناها الربح المشط هذا علاش؟ على خاطر الفلاح تو سامبلومون عظمه طري، وفي اللحظه هذيك اللي هو يدخل لك فيها للثانيه ويحب يشري من عندك، هو يعرف دافونس اللي انت عندك اما باش تبيع له ولا باش تمشي تلوح. دونك الازمه متاع السوق هي زادت خلقت ازمات، ولات عندنا ازمه بيئيه، ولات العباد الرومان اللي تلوح فيه تهز ترمي فيه في الواد وترمي فيه على الطرقات. وكعبة الرمان الواحدة هي وسط بيئي يعول برشا مشاكل. معناتها فما برشا حشرات، ما نحبش نقول آفات حشرية على خاطر أنا الحشرات أصدقائنا الكل اللي نتحدثوا فيه، لكن بالطريقة هذيك باش يولي يختل التوازن. على خاطر ديما الحشرة اللي هي عندها ريزيستانس كبيرة وتنجم تعيش في ظروف صعيبة هي اللي باش تتغول على حسابك الحشرة اللي هي في لحظة في السيزون تطيش 2000 طن تاع برودوي. دونك شوف قداش بوبولاسيون تاع لي انسيكت. دونك لي بوبولاسيون هذوكم معناها لي بوبولاسيون اللي باش يطغاو هما اللي عندهم قدرة كبيرة على التكاثر، وعندهم قدرة كبيرة على مقاومة الظروف المناخية، وعندهم برشا عوائل زاد. دونك خذينا قلنا ان تري بون اكزامبل اللي هو الرمان. دونك ولات ازمه ولدت ازمات. فمن غاديك احنا جينا قلنا خلينا نشوفوا رواحنا ساعه احنا فاش نشتركوا مع بعضنا باش نشوفوا كيفاش نجموا نخدموا مع بعضنا. دونك لقينا رواحنا نتقاسموا نفس الاشكاليات، ندافعوا على نفس القيم، عندنا نفس التطلعات. دونك سي بون نجموا نشكلوا كوميونيتي. قداش من واحد انتم؟ احنا في البدايه كنا 23 واحد، واليوم نحكيو على كوميونيتي صغيره برشا في العمر. دونك عمرنا عام ونص. معناها الاس ام اس عملت جلسه عامه واحده بعد التاسيس، يعني فما الجلسه العامه نتاع التاسيس فما الجلسه العامه اللي ما بعد التاسيس. دونك الجلسه العامه هذيك زدنا ضخينا فيها معناتها الجيل الثاني متاع المنخرطين، فطلعنا 55 منخرط. وهذا في حد ذاته معناتها يترى بالباهي، على خاطر وقت اللي بعد عام بركة حتى اللي ما كانش مقتنع بيك في الأول باش يجي ويشارك معك في التأسيس معناتها جاك من بعد يعني انا دوبلي ليفيكتيف وانا ديباسي لو دوبل en plus فما محور خدمنا عليه بالكدا ونجمنا نوصلوا للهدف نتاعنا، هو انه وقت اللي اسسنا ب6 نساء كهو. هذه الحقيقه انا تحشمني كي نقولها، معناتها كيفاش بدينا 17 راجل و6 نساء كهو، من بعد عملوا لنا ريمونتادا. اليوم احنا 33 امراه و22 راجل. والنساء هذوما ملكات الاراضي؟
فيهم اللي هما معناها يتصرفوا في مستغلاتهم، فيهم اللي هما يملكوا، فما اللي هما زادا نساء كادحات يخدموا في الوسط الريفي، يعملوا يخرجوا في عجائب معناتها، اللي تصنع في الصابون، اللي تعمل في حلاوي، في دي برودوي دو تيروار. دونك لي ممبر ينجموا يكونوا مش كان اراضي، يعني مش كان دي زيكسبلوتاسيون. هو في القانون متاع التعاونيه باش نبداو نتحدثوا ساعات نجم تدخل معنا في تعاونيه، والا لازم اما تكون فلاح او مزدي خدمات فلاحيه. اوكي. فلاح مش بالضروره راهو تكون مالك للمستغله، تنجم تكون تتصرف في المستغله، تنجم تكون كاري، تنجم. انا مثلا ما عنديش مستغله متاعي، انا نتصرف في المستغله متاع الوالد واللي pour le profit de toute la famille معناه، مي مانيش انا لو فري ديسيدور في المستغله متاعي. فهمت. باهي. كي نحاولوا نقيموا لو بوفوار اغريكول نتاع المجمع، قداش من هكتار؟ مش مجمع ديما نصلحوا، خاطر فما فرق بالقدا كبير ما بيناتهم الزوز. باهي بينات شركه اي ولا شركه تعاونيه للخدمات الفلاحيه. دونك الشركه التعاونيه هكا، شركه تعاونيه دونك للخدمات الفلاحيه بيوبونيكا. اذا مش حاول نفهم انا لو بوفوار اغريكول نتاعها، يعني قداش ساعه سؤال الاولاني، اسكو كان الرومان كهو ولا حاجات اخرين؟ احنا نخدموا توا 3 غراسات الاساسيين اللي نخدموا عليهم هما الرمان، الزيتون واللوزيات. واضح، هذا السؤال الاول. السؤال الثاني كذا ناخذ الرمان، قداش من هكتار انتم عندكم يعني يسيطر عليه، ولا عندكم المساحه نتاع الرومان اللي هما تحت السقف نتاع بيوبونيكا؟ احنا اليوم نحكيو تقريبا على 180 هكتار رمان في بيوبونيكا. دكر. فما 200 هكتار زيتون، وعندنا شويه لوزيات، دونك عندنا 30 هكتار فقط، اللي برانسيبالمون لوز، خاطر اللوزيات راهو مش معناها اللوز وحده، اللوزيات لاربرا نويو بصفه عامه، دونك لوز، خوخ، مشماش، عوينه، سوريز الى اخره. سي با بو، مش شويه بارابور لي كولتور الاخرين معناها. خاطر هو شنو هو الكولتور اللي ندخلوها احنا في القائمه نتاع الانشطه نتاعنا، على شنو تقف على شنو عند المنخرطين نتاعنا. دونك غدوه احنا وقت اللي مثلا نلقاو جيل اخر نتاع منخرطين مستعدين يدخلوا، اللي هما يخدموا عندهم معناتها الماس نتاع ليلفاج، مثلا دي بوفان ولا دي زوفان ولا كبيره بالباهي، دونك نجموا ندخلوها في الانشطه نتاعنا باستعمال الاليات القانونيه اللي معناتها يلزم نستعملوها باش نجموا نضخوا نشاط وندخلوها معناها. فهمت؟ دونك بور لو مومون عندنا لي 3 كولتور هذوما، بيسكو هما اللي موجودين عند الفلاحه نتاعنا، دونك طبيعي انه احنا نحبوا نحلوا المشاكل اللي احنا متعرضين لها. فهمت؟ دونك نخدموا على لي كولتور برينسيبال نتاعنا. زيد احكي لي اكثر، خاطر ما عندي برشا اسئله. يعني كي باش مثلا باش تواجهوا التحديات اللي حكيت عليهم، الشيء يتطلب انه انتم بوكليتوا تلابوكل، يعني من الانتاج للمستهلك، فهمتوا، للترانسفورماسيون. فوالا. اسكو ممكن فوكوب سيركويتي، يعني الشيما كلاسيك، ولا اسكو سي با دونجورو زاد؟ لا، فما une prise de risque. مش bon ما نقولوش dangereux احنا on évite ce terme، اما فما quand même une prise de risque، على خاطر باش تاخذ على عاتقك مسؤوليه كبيره بالكدا وجوستومون هي اللي نحبوا نوصلوا له في الاخر. احنا علاش انا وقفتك وقت اللي انت قلت المجمع ما عندوش غايه ربحيه. احنا مشينا في الشركه التعاونيه على خاطر من الحاجات اللي نرميو لهم ديجا هو سي رونتابيليزي لو بروجي. دونك كومون لو رونتابيليزي؟ سي ترادوير البرودكسيون تاعنا لفلوس. دونك انا
في الوضع العادي اللي كنت عليه، كنت ننتج ما نعرفش على روحي لا فين باش نبيع، على كيفاش باش نبيع، معناتها بقديش باش نبيع. هذه كلها أسئلة ما يتسألهاش الفلاح الأحادي وحده. نحكيه راو على ما يسمى، سامحني في الكلمة، بصغار الفلاحين. أنا نقول أصحاب المستغلات صغيرة الحجم، معناها مش خاطر كلمة مش موافق عليها يعني. دونك هذوما ستيغماتيزون ديجا. فوالا صغار يقعدوا صغار يعني. اي ما نحبوش هكاك احنا. معناتها كل شيء صغير يكبر راهو فهمت، والصغر مش عيب فينالمون. مي هذوما ديجا باش نعرفوا حجم الأهمية متاعهم، هما يمثلوا قوس، معناها هذا يمثلوا أكثر من 80% من الفلاحة متاع تونس. دونك الفلاح هذايا في الوضع العادي يخدم فقط على الانتاج. القصة تبدأ وتوفى غادي، معناها وقت اللي يوصل ينتج وينجم ينتج لك أحسن منتج، ولكن من بعد باش يبيع كيما تبيع الناس وكيما يحكم عليه السوق. والسوق يتحكموا فيه معناتها ناس عباد ما تخافش ربي، عباد معناها مع آخر نقولوا نحن اللوجيك متاع السوق، آخر المخاوف متاعها هو كالمنتج هذاك اللي سماوه ديجا فلاح صغير معناتها. دونك احنا الغاية من الاجتماع تحت سقف الهيكل هذا هي شنية؟ هي أنه on rentabilise المستغلة tout en كما العبارة اللي استعملتها أنت tout en bouclant معناتها لا بوكل. دونك نقفوا على خط الإنتاج، سلسلة الإنتاج. من بعد احنا اللي نعملوا مخطط العمل متاع التسويق. مخطط العمل متاع التسويق دونك فما فيه الانتاج اليتا بروت وفيه سلاسل القيمة دونك شين دو فالور. فوالا شين دو فالور. دونك نخدموا على التحويل، نخدموا على تثمين المنتوج. ولهنا وقت اللي نتحدثوا على البوكل نتحدثوا على tout ce qui va avec. Donc فما labellisation، فما l'accès au marché، donc des cahiers de charges كي نقولوا labellisation نقولوا فما des cahiers de charges وفما des audits contrôle كذا. donc هذا الكل نعملوه. donc فما مسؤولية كبيرة ياسر وفما un grand tas de travail. معناتها الحكايه اللي تظهر سهله للعباد وهوكا نراها معقده على الاخر. فوالا دونك فيها تعقيدات. انا نزيد نصدمك اكثر معناتها ونصدم الاخوين اللي يسمعوا هذا الكل توا في الوقت الراهن مازلنا احنا ما تجاوزناش فيه مرحله البينيفولا، يعني نعملوا فيه بينيفولمون. يعني اليوم اللي يقدم خدمة وهي ضرورية ويلتزم باش يقدمها ويكون عند الالتزام متاعه مازال يقدم فيها بينيفولمون، ما يطلب حتى شيء في المقابل، لأنها الحكاية بدأت. أما الفلاح باش يربح، الفلاح باش يربح وهو باش يربح. خاطر هي شنية هي شنو اللي يخليني أنا نعمل هك؟ شنو اللي يخليني نخدم كرهبتي مثلا ونمشي ما نعرفش انا الزغوان نجيب فواياج كومبوست الفلاحه الكل مش لايقان مثلا؟ هو انه نمن اللي نجاحي مربوط بنجاح الاخرين. هذه حاجه معناتها احنا متيقنين منها عين اليقين. دونك ما فماش علاش انا باش نتخاذل ولا باش نتراجع قدام تاش كيما هكا. فهمت؟ احنا اليوم واحنا نحكيو معاك عندنا اون اكسبوزيسيون في المقر نتاع لوتيكا. اوكي بدات اليوم. دونك البرودويات نتاعنا معروضين لغاديكا. اللي هز الماتيريال معناها هز دون لو كادر دو بينيفولا، ما قالش خلصوني. اللي هز معناها لي بيرسون اللي باش يقفوا على الاكسبوزيسيون كيف اللي يمشي ومن بعد يعملوا دورة باش يشوفوا يراقبوا يشوفوا نستحقوش حاجة كذا. الكل في الكادر متاع البينيفولا. خاطر في السماسة حتى الربح متاع السماسة، دونك المرابيح في السماسة ما يتسموش مرابيح. في البي ام او يتسموا مرابيح، في السماسة يتسموا دي ريست فواضل. اوكي. والاسوسيي في السماسة ما يتسميش اسوسيي، مساهم، نسميوه منخرط. منخرط. فوالا.
على عكس الشركات الربحيه الاخرى والكل في البريفي. راهي لي سي ام اس هذا سي اون ستركتور بريفي معناتها. علاش هذايا؟ على خاطر الربح فينالمون ماهيش هي الغايه المنشوده الاولى. معناها الربح من لي سي ام اس، الربح اللي نلوجوا عليه هو الربح من المستغلات نتاعنا. فوالا دونك هذاك برينسيبالمون اللي نخدم عليه انا، واللي مش تزيده لي لي سي ام اس في اخر السنه المحاسباتيه. هذاك سي ان بونوس، سي ان بور بونوس. انا ربحت ديجا من المستغله نتاعي. هو نورمالمون انا حاسس ما عنديش خبره يعني ما لي سي ام اس نورمالمون دورها باش تكون سوفيزامون قويه باش تخلي الريزو نتاعها يقدم. ما عنديش علاش باش هي اذا تربح تبعث فلوس للمنخرطين نتاعها. ما عنديش، هي ديجا كي تخلي المنخرط نتاعها يبيع بسوم خير من اللي يبيع به للقشار، ربح من مستغلته. فوالا قوته. فوالا صحيت. يعني اذا انتم فو كوبي يعني الريزو كلاسيك وتصنعوا يعني حاجه بتتر بلو جوست عادله اكثر. فوالا هذاك فوالا. دونك نسالك سامحني، يعني انتم كيفاش براتيكمون يعني لي سي ام اس تشري من عند الفلاحه ولا هي تضمن البيع ومن بعد كيفاش كوموس كونكريتمون كيفاش تلعب الدور يعني على القليله في الشريان والبيوع مش في الترانسفورماسيون؟ هذاك علاش احنا قلنا راهو في كل اكزرسيس نحضروا البلان داكسيون نتاعنا كيف ما يلزم. انت واللي باش يطلبوا تيران اللي باش تخدم عليه. دونك فما وضعيات اللي لسامسة تلقى روحها في وضع يلزمها تشري من عند الفلاح. هذا عملناه مثلا احنا في الاكزرسيس بتاع زيت الزيتونه بتاع الموسم اللي تعدى السنه. اوكي. دونك من الحلمات اللي تحققوا للفلاح ديجا هو انه نجم يتحصل على المصادقه بيو في سنيته، اللي انا واحد من الناس معناه بالحق المنخرطين الكل عندهم فما اللي مازالوا اون كونفيرسيون وفما اللي تحصلوا على المصادقه. يعني احنا طالبين المصادقه توا للمنخرطين الكل. المصادقه للفلاح ولا المصادقه للفلاح؟ للفلاح هي السمسه هذيك ستركتور معناتها مش احنا. هي المصادقه ياخذها المنتج. ما عندكمش لابيل تحت السمسه؟ عنا توا دو لابيل اللي تحصلت عليهم السمسه هما اللابيل بون اللي تحصلت عليه السمسه هو الفير تريد، تجاره المنصفه. بيو هو للفلاحه، الفلاحه اترافير لي سي ام اس. دونك احنا مجبورين باش فلاحتنا الكل يكونوا المستغلات نتاعهم متحصلين على المصادقه بيو. دونك دايور هي اسمها بيو بونيكا. داكور. كنا نجمو نسميوها بونيكا وكهو يعني زدناها كلمه بيو خاطر بالحق يعني من الاول نعرفوا رواحنا النوع نتاع الاسواق، الفئه نتاع الاسواق اللي نحبوا نخدموا عليها، وطلبنا المصادقه لفلاحتنا. دونك فما اللي هما تحصلوا عليها، فما اللي هما مازالوا في يتسموا اون كونفيرسيون معناتها. دونك في لي براتيك نتاع الكوندويت بيو بون احنا مشينا حتى ابعد من هكا الحقيقه معناتها، خاطر احنا الفيلوزوفي اللي احنا نخدموا فيها البيو ديجا في تحصيل الحاصل فيها. دونك شوف لهنا كان فما برشا غاشي معناتها تخدم في الرومان نتاعك بيو اكثر من بيو. احنا في الناتوريل سوفاج بريسك معناتها. دونك تخدم بالطريقه هذه، الزيتون كيف كيف، اللوز كيف كيف، ومن بعد تبيع كيف كيف غيرك في المارشي نتاع الكونفونسيونيل معناتها دونك في الاخر تحصلنا على لابيل. اي جوسكو لا الحمد لله يا ربي مازلنا ما دفعنا حتى ملي. هذا مستحيل باش ينجم من اصعب الحاجات اللابيل يلي كوتو وباش كيفاش باش نجم تقنع انت الفلاح نتاع جهتك انه يمشي فيه. انا معناتها انا مع بابا ما لقيتش ثنيه معناها بقينا ديبا ورا ديبا وحتى دي كونفلي نجم نقول وما نجمتش نقنعه. لكن بالسمسه معناها كانت سلسه جدا الحكايه على خاطر فينا نشوف قدامه يعني نجمنا ديجا نكسروا البارير نتاع الكو
عادش عندك كو اليوم في الكادر نتاع الاس ام اس ا. ومع هذاك زاد سامحني علاش ما تمش كو؟ لانه احنا خدمنا يعني على المارشي قبل اللابيل. دونك الكليون شاف الخدمه خلص لنا هو داكر فوالا فهمت. دونك كليون فرحان بالبرودوي اللي انت باش تخدمه له وحاجته بيه. دونك حاجته بيه انت شنو هي مشكلتك معاه باش نجم تنتج له؟ يلزمك تتحصل على اللابيل وفلاحتك ما عندهمش لي مويان ولا مش مستعدين ولا يا خويا اللابيل هكا تفضل خذيته معناها برا رجل امورك. دونك حلينا مارشي جديد وعطينا قيمه للبرودوي نتاعنا. خاطر انت كي تاخذ اللابيل بيو ما خذيتوش كان بذمه المارشي هذاك. المارشي هذاك عنده كوموند يلزمك تونوريه له توفر له اللي حاجته بيه. واذا كان عندك الزايد على الكوموند هذيك برا حل مارشيات اخرين على روحك. اما المره هذه انت معناها تخدم سو لابيل فوالا. دونك الفير تريد والبيو هذوما من الحاجات اللي زادتهم لنا الشركه التعاونيه. بعنا الزيت بسعر باهي. الزيت باش نرجعك للزيت. قلت لي راكم شريتوا الزيت من الفلاح فوالا. وشريناه ديريكتومون سيرتيفي بيو. خاطر السيرتيفيكاسيون على الثانية حاجة وحدها. كل منتج فلاحي دوبا يدخل في الترانسفورماسيون يلزم يتسرتف معناها البرودوي ترانسفورمي يتسرتف وحده. البروسيس بتاع الترانسفورماسيون Voilà, pour auditer le process de transformation, pour auditer l'unité de transformation. إذا كان معناتها l'unité احنا في الحكاية متاع الزيت عندنا أنا ديران اللي عنده معصرة بيولوجية مازال كي حلها معناها مازال كي عملها. دونك خدمنا مع بعضنا. هو أديران ديجا في الإطار متاع التعاون معناتها بارك الله فيه قام بواجبه كما خرط. معنى عنده الإحساس بروح الانتماء. يعني الزيت عصره لنا هو تعاملت عليه لوديت زاد هو على المعصرة في وقت العصرة. دونك المعصرة تاخذ السيرتيفيكاسيون بتاعها. الزيت خذا السيرتيفيكاسيون بتاعه. الزيتون ماخذه من قبل. هذوما الكلهم تصرفوا معناتها في وسط الأوبيراسيون. خزن لنا الزيت متاعنا عنده هو قبل الميزون بوتي لمينا زيت دونك عنده. ومن بعد خرجناه وعملنا كملنا بقية الشان الكل اللي خرج لنا لو برودوي فيني ووصل للكليون البرا من تونس. صدرنا زاد هذه حاجز آخر كسرناه معناها بالتعاون بالانضواء تحت سقف الهيكل هذا. فهمت. في الحالة هذه شرينا الزيت باش احنا نعاودوا نبيعوه. ودونك لهنا الفلوس كيفاش جات؟ الفلوس معناها احنا شرينا من عند فلاح اللي هو يوثق فينا. دونك استنينا الكليون خلصنا الفلاح نتاعنا. خاطر هو دو توت فاسون il ne pouvait pas faire mieux. الزيت في تونس السنة رخيص برشا رخيص ويكاد ما يخلصش الفلاح سورتو مع المشاكل اللي قاعدة معناها تتكالب عليه. يعني مشكل في اليد العاملة باش مش تجمع الشجرة. مشكل في الكوندويت. مشكل في الليزانترون. مشكل. دونك احنا هذوما الكل ذللناهم ونحينا الزيتون ولقينا فيه سوم خير برشا من السوم اللي تبيع به الناس. يعني كو دو بونور بعنا وصدرنا زيتنا لبرا. معناها ديجا انه الفلاح تعيط له وتقول له اجا راك باش تتصور على خاطر تصويرتك باش تظهر على ليتيكيت اللي في دبوزة الزيت اللي باش يشريها المواطن الفرنساوي معناها باش يستهلكها. راهو باش يرى اسم التعاونية وباش يرى تصويرتك انت على دبوزة. معناها سي اون فيرتي. يعني في الاخر أنا كفلاح حسيت بالحق حسيت بقيمتي وحسيت بأنه اللي نعمل فيه مش صغير معناها مش شوية. فهمت. هذا الإحساس متاع الفلاح الكل اللي شاركوا في العملية. دونك لو ترافاي
تاع السوق زاد مهم جدا، يعني كيفاش تنجم فوالا الاس ام اس تلقى مارشيات، كيفاش تنجم ما نعرفش كان هوني ثم حاجات الدوله اسكو تتدخل تنجم تحطكم يعني في يعني سي استراتيجيك بالنسبه لها هي الدوله انه تخرج البرودوي نتاعها الاكسبورت، عندها دوفيز وعندها ما فرد وقت. سي انتريسون زاد دوميزي على الصغار الفلاحين واللي ام اس هذوما، خاطر يا اون ديمونسيون هيومان انتريسونت اللي تنجم تعطي حتى ان بلو فاليو كوميرسيال و به. عاود ارجع احكي لي على الرومان وعلى ترانسفورماسيون. اسكو ثم اون فيزيون باش تصنعوا اون مارك ولا باش تصنعوا هكا اون يونيتي صغيره ولا خاطر لونجو لا احنا ديجا ما عناش برشا، عملنا احتفاليه صغيره بون الحقيقه معناها مازلنا ما ديما نمشيو خطوه بخطوه، اما الاحتفاليه الصغيره كانت التيماتيك نتاعها هي لونسمون دون مارك كي بروبر بيوبونيكا. اوكي. واخترنا احنا انه الماركه هذه تكون يونيفرسال على لي جام الكل اللي عنا، على خاطر عنا دي جام اللي تتباعد شويه على بعضها. دونك احنا نخدموا زيت زيتونه كيما نخدموا لي كونفيتور نتاع الرومان مثلا، لي صوص اللي نجموا خرجوهم من الرومان كيما الدبس، نخدموا زاده لي فينيغر لي معناها لي جو لي سيرو تو سا، ونخدموا حتى على لي ديتيرجون. دونك نخدموا في الصابون تو بور لو مومون. اوكي فوالا. ومازلت معناتها كل مره نطلعوا عائله جديده، جام جديده نتاع برودوي نجموا خرجوه من المنتج الفلاحي نتاعنا معناها. دونك الماركه اسمها زمره. فوالا. وحتى لهنا شوا نتاع الاسم كان مدروس بالقدا خاطر فما ديجا لا ميوزيكاليتي نتاع الكلمه معناها، لانه سي با ايفيدون راهو باش تنجم تخرج اسم اللي يمشي لك كيما يمشي على زيت زيتونه، كيما يمشي على الصابون ولا على المعجون ولا على الجو، فهمت؟ دونك معناها ماهيش الحكايه باش نجي نسميها ما نعرفش، نخاف لا نعطي اسم يا اخي يطلع بالحق فما ماركه موجوده. دونك مش نعطيو احنا معناها اسم اللي هو ينم على البنه ولا اسم اللي هو ينم على النظافه ولا هذايا، معناها يلزم حاجه تكون شامله. ولهنا فكرنا في انه ديما كيما التمشي اللي مشينا فيه في اختيار الاسم نتاع التعاونيه، قلنا الاسم يلزم يحكي القصه، هو بيدو يلزم يحكي القصة متاعنا متاع المجموعة هذه. دونك الزمرة هي كلمة عربية معناها المجموعة اللي اجتمعت على فكرة. اوكي. زيادة من المعاني متاعها فصيلة الدم، يقول لك زمرة الدم. في القرآن فما سورة الزمر. اوكي. الزمر هما المجموعات اللي يتحشروا مع بعضهم، اللي معناتها يجتمعوا على يتبنوا معناتها كومبورتمون معين، فكر معين. دونك هذا هو، فاخترنا انه اسم البرودوي متاعنا يكون هكاك. دونك عندنا الماركه متاعنا في التاسيس كان عندنا معناها لوكال بركه متاع السياج متاع التعاونيه، لكن في الاثناء زدنا اتولي، على خاطر وقت اللي دخلنا 33 سيدة من السيدات معناها حراير بلادنا، معناها دخلناهم ينجموا يقدموا بالقدا للتعاونية، ينجموا يقدموا بينا بالباهي في الترانسفورماسيون، مي على شيل ارتيزانال بور لو مومون. ان شاء الله معناها في الرؤية متاعنا نحبوا نوصلوا نخدموا على شيل اندستريال، مي tout en respectant هكا الكونسيبت اللي انطلقنا منه. دونك لاديرون ولا لاديرونت هما يعملوا ترانسفورماسيون على رواحهم، خدمة يدينا الكل لا يعملوا سامحني يعملوا ترانسفورماسيون راهو تحت الرقابة متاع التعاوني. يعني مش فوالا مش المرأة تعمل في بالضبط، يعني البرودوي لازم يخرج برودوي موحد كاليتي كونستانت. داكر فوالا. ويتباع تحت اللابيل هذا متاع زمرة.
تحت سيت اون مارك الماركه نتاع زمره مارك كوميرسيال. واضح. واسكو لا ستركتور جوريديك نتاع SMS تسمح بروسيس ترانسفورماسيون كل شيء؟ طبعا هي شركه تعاونيه للخدمات، دونك احنا وني لا بور فوندر دي سيرفيس. بون لي سيرفيس هذوما من بعد هما بيديهم ينجموا باش يولدوا معناتها عمليات ولا أنشطة متاع أنك تبيع حاجة. دونك احنا وقت اللي نقول سيرفيس من لي سيرفيس اللي تقدمها مثلا بيوبونيكا للمنخرطين متاعها هي توفير لي زانترون. دونك لي زانترون فينالمون باش تبيعهم، ويسمح القانون أنه نبيعوا للمنخرطين ونبيعوا حتى لغير المنخرطين. دونك تخدم على روحها الشركة معناها مش تدخل فلوس، ولكن المشرع ديما يدفع نحو التشجيع على الانخراط. دونك كان كي باش نتعامل مثلا مع شخص ما هوش منخرط، شخص هذا القانون يسمح لي باش نتعامل معاه يعني المدة ما تتجاوزش 3 سنين. دونك وقت اللي يبدأ عنده فاتورات معايا كي نجي في العام الثالث نالرتيه ونقول له راهو توا وبيان باش تدخل تنخرط معانا، وإلا باسم القانون معناها مجبور باش نولي ما عادش نجم نبيع لك. فهمت؟ إذا كانوا هو ساتيسفي ما نتصورش كان باش يبقى يستناهم 3 سنين. زاد نفس القانون هذايا يقولنا أنه ما نجموش نفوتوا ثلث الإفكتيف تاع التعاونية en tant que ناس ما همش منخرطين معناها نتعاملوا معه. دونك ديما ça c'est pour prioriser المنخرطين متاعنا. دونك بالنسبة هذا بالنسبة للزانترون. بالنسبة للتحويل هو السيرفيس ريالمون هو التحويل والبيوع، على خاطر أنا ننتج في منتوج فلاحي في الآخر يلزم ياخو القيمة متاعه اللي نجم ياخوه، يعني يلزمنا ندلوه، يلزمنا نوصلوا به معناها فين نجموا نوصلوا به كوا. ما يلزمش معناها نبقاو ديما استغني في. دونك كي نخدم على تحويل المنتوج متاعي باش تولي عندي منتوجات اخرين باش نعمل بهم باش نبيعهم. فهمت؟ دونك يسمح القانون هذا فوالا ناتوريلمون معناها ديما تبقى في الاخر الاصل هو بيع الخدمات، ازداء الخدمات للمنخرطين متاعنا. هذا هو. اسكو تتوقعوا ولا انه اكثر عدد خير والا عدد محدود وعلاقات اوبتيميزي اكثر، ولا يعني لا كولابوراسيون في وسط الاس ام اس تكون خير؟ دونك يعني التوجه نتاع تكثروا من عدد الفلاحين في المجمع والا تحسنوا من الشركه التعاونيه ديزولي اي سامع والا تحسنوا من الاوبتيميزاسيون تاع لي بروسيس ومتاع العلاقات ومتاع خاطر شيء سيرتامون سؤالي تطرح خاطر ما انا نعتبرها ماهيش حكايه عدد، مش قداش اكثر يدخلوا، ما اكثر انه كيفاش العدد هذاك يتعاملوا ويفهموا بعضهم ويكونوا عندهم une certaine efficience. هو خلينا نكون واضحين، راهي التعاونية تعيش بالإفكتيف متاعها. يعني كل ما يزيد العدد كل ما عنا وزن أكبر، كل ما عنا معناتها قام أكبر متاع إزداء خدمات، على خاطر ديما فما مبدأ التعاون الداخل. دونك هو شنو مبدأ التعاون؟ راهو معناها أنا مثلا عندي تراكتور وانت عندك كاميونة نجمو نهبطوا بها سلعة المرشي، واللي هي أنا ما عنديش وانت ما عندكش تراكتور، وعندنا صديقنا هذايا مثلا عنده بروايور متاع حطب نجمو نعملوا به كومبوست، وعندنا دونك نحطهم الكل كودس في الوسط واللي يستحق يهز. دونك تصور انت كل ما احنا نكبروا كل ما تكبر الكوميونيتي كل ما الكودس قاعد يكبر معه. احنا قبل في الجينيراسيون الاولى ما كانتش عندنا معصره بيولوجي، وقت اللي دخلنا معناها المنخرطين في الجينيراسيون الثانيه من جمله المنخرطين كان فما صديقنا هذا اللي ان شاء الله يسمع البودكاست ونحيوه من خلاله، اللي هو عنده معصره بيولوجيه، وشوف بالمعصره البيولوجيه ايش نجمنا نعملوا احنا في التعاونيه نتاعنا. لكن التوسع هذايا
ما ينجم يكون إلا مدروس بالقدا ومحسوب، على خاطر لا سيليكتيفيتي هاو الكلمة المفتاح. معناتها أنه نخلط الحابل بالنابل أنا ونخدم فقط باش ترى العباد الكثرة متاعي، معناتها فينالمون إذا كان كثرة غير مجدية معنا ما نعملوا بها، ولهنا ينجموا منها هي من خلالها هي يتخلقوا مشاكل معناتها بالحق يعني الله أعلم كيفاش نجموا نخرجوا منهم، مش ندخلوا في متاهات كبيرة. دونك شركتنا احنا في الانخراط ديما يستوجب أنه ندرسوا لو بروفيل مليح. فما دي بروفيل باش يجيو احنا نعرفوهم من قبل، فما ناس اخرين ينجموا يجونا واحنا ما نعرفوا عليهم حتى شيء. دونك لهنا يلزمنا نشوفوا عليهم الحاجات اللي يلزم نشوفوا عليهم، يلزمنا نطلعوهم زادهم على القانون الأساسي ونظامنا الداخلي متاع التعاونية، ويلتزموا لنا أنهم موافقين عليه وباش يلتزموا به. ومن بعد فما زاد الآليات القانونية ما بيناتنا اللي تخلي اللي باش يقوم بتجاوز مثلا، ولا اللي باش يخل بدوره في التعاونية، ولا نجموا معناتها نتصرفوا معه التصرف اللائق. مش راو نحكيو ديما ما يلزمش نتفاجعوا ياسر من الحكاية هذه، معناتها ديما ونساي باش نرجعوا لك الكادر متاعنا احنا. وفما زاد من الضمانات الاخرى هو كان نوايو دور اللي في وسط التعاونية، اللي هو واقف وساهر من الاول للاخر على انه الفكره متاعنا تمشي ديما في السونس اللي احنا سطرناه له. دونك لي غارد فو، فوالا غارد فو بالضبط، باش ما نترهوجوش. واضح. باش نقول لك يعطيكم الصحه، ربي يبارك لك، يعطيك الصحه ليك انت اللي عطيتنا الفرصه هذه. انا ما عندي حتى، انا جست نحط سم لايت يعني حاجات انتريسانت. اما البروجي طموح، بروجي بالحق يعني عنده رؤية سامية. احنا استانسنا بانه انا ديما نصلح لك انت تقول مجمع وانا نقول لك شركه تعاونيه، مع احترامي ديما للمجامع، مي هما حاجه اخرى ستاتيو واحنا ستاتيو اخرى. حتى شركات تعاونيه فما منها برشا في تونس. انا من المعلومات اللي ما عطيتهاش حتى لتوا هو انه احنا ونامي بلوس دو 2 ans واحنا ندرسوا في نوع الهيكل اللي يلزمنا نأسوه باش من خلاله هو نوصلوا للرؤية متاعنا. فوالا. دونك في الاخر التأسيس قام على أسس صحيحة ان شاء الله. معناتها احنا ما زلنا صغار في العمر، ولكن مش نحكي على عمرنا احنا كأشخاص، نحكي على العمر بتاع الهيكل. معناها دونك ما زلنا صغار في العمر، ولكن الحمد لله يا ربي نقدموا بخطى ثابتة ولا بأس. الحمد لله يا سيدي. حظ سعيد، ربي يبارك إن شاء الله نطلع عليكم في وقت الرومان غادي في الدعوة مفتوحة ليك وللوخيان اللي يسمعوا الكل. أنا اللي نوعدكم به من خلال هالمنبر هذايا متاعك خويا عرفات، أنه راهو كي تجيو بحذنا في وقت الرومان راكم ما كومش باش تراو حاجة معتادة معناها مستانسين بها. رانا احنا نخلقوا نبدعوا، دونك نحبوا ديما نخرجوا على الاوردينير. دونك يجيو اكتشفوا مرحبا، ربي يفضلك. يعيشك. شكرا، بارك الله فيك.